Donc ما عارفاش صراحة البنه ديالو وفي اندومي. فكم ما تنمروليش على السروال ديال البيجامه ديالي، راه كنت اقرا الصوجه. علاش ما كتنضغش؟ شكون فينا ما كتعجبوش اندومي؟ انا الصراحة كتعجبني اندومي بزاف بزاف بزاف، كناكلها وانا كنتفرج وفي الليل، في الصباح، في الغداء. الصراحة كان خاصني ندير نودلز كوري ولكن ما لقيتوش ودرت في بلاصتو اندومي. هاد المرة ما غاديش ناكلو اندومي بوحدها، غادي نجربو معاها بزاف ديال الحاجات اللي كنت صراحة شفتهم في تيك توك وانستغرام. اول حاجة خديتها هي دوريتوس. خديت دوريتوس باش نجربها مع اندومي لحقاش شفت بزاف ديال الناس كيجربوها معاها، وهذه اللي خديتها بالفلفل الحلو. Donc شفت بزاف ديال الناس كيجربوا المالح مع الحلو، وقالوا بانها البنه ديالها زوينة. وخديت هاد العجب حتى هو النوري، صراحة فايته واخده السوشي ولكن ما عمرني خديت هاد العجب بوحديتو، donc ما عارفاش صراحة البنه ديالو، ويلاه اكتشفت دابا. المهم ديال تقريبا شي 2 سيمانات باش خديتو، واكتشفت دابا بلي راه فيه شي لعبه من اللور هنا ما عرفتش شنو هي. اهم حاجة خديناها هي هاد اللعيبات هادو، دوك الوريقات ديال الروز حتى هما خديتهم، ما عمرني كليتهم ولا جربتهم. المهم هو normalement دايرينو بحال هكا، ولكن حنا غنديرو بيه واحد الحاجة اخرى. وحبوبات الجماهير هي اندومي. ما خديتش اندومي العادية، خديت هاد الاندومي هادي ما عرفتش سميتها، نودي. Donc فايته كليتها ولكن المهم جاتني احسن من الاخرى، كنشري هادي ورخيصه على اندومي الاخرى. علاش كي الا كنتو كتفرجوا في ال K-drama او الا كنتو كتفرجوا في الفيديوهات ديال الماكلة ديال الاسيويين غادي تكونوا شفتوا توبوكي، وانا داك التوبوكي ما عمرني كليتو، ولكن ديما كنتشهى وديما كيبان لي زوين كيدار مع اندومي ولا كيتكل بوحديتو، ولكن انا هاد المرة غادي نديرو مع اندومي. Donc غادي نصايبوه بهذا، هذاك الورقة ديال الرز هي باش غادي نصايبو الطوبوكي. شفتهم كيفزقوها وكيوليو يطويوها، كيديروها بحال ليليم ولكن كيعمروها بوالو. ولكن انا غادي ندير جوج ديال الانواع، غادي نديرها بوحدها وغادي نديرها عامرة بالفرماج. Donc let's start. اول حاجة غادي نديروها هي غادي خصنا هذه الورقة كيفزقوها في الماء عاد كيبداو يطويوها حيت كتكون قاطعه، فشفتوها قاطعه بزاف. بالنسبة لهاد النوري غادي نقطعو مربعات، I think ما غاديش ندير بزاف، غادي ندير غير وحده حيت نقدر ما تعجبنيش. غادي نقطعو هكا على I think 4 ولا على 6 وغادي ناكلو. ملي غادي توجد اندومي غناكلو معاها. That's it. صراحة الحياة سهلة مع هاد الكوريين، عندهم الاكلات ديالهم كيوجدوا في بضع دقائق، واخا انا عارفه هاد الاكلة بالضبط ما غاديش توجد بضع دقائق. By the way راني مازال ما تغديتش، donc هذا هو الغدا ديالي، الا عجبني هي هذيك، ما عجبنيش راني ضعت اخوتي. هنايا حطيت كاع داكشي اللي غنحتاجو. اول حاجة غندير اندومي طيب، ما غاديش نكثر ليها الماء، غادي نديرها غير في شوية ديال الماء. عافاكم ما تنمروليش على السروال ديال البيجامه ديالي، راني درت بحال هادوك اللي كيكونوا في الاخبار كيلبسوا من الفوق ومن التحت كيبقاو ببيجامه ديال الدار. طيت اندومي طيب وعاد تفكرت بلي خصني نوجد هادو باش يطيبوا مع اندومي هو الاولين. طفيت عليها يا دايرة بحال هكا، يا ماشي شكل الملمس ديالها. Donc انا غادي غنجبد واحد 5 اولا 6 باش نجرب فيهم. غنجبدهم غير اللي مقادين، دوك اللي مقعدين ما غاديش يصلحوا ليا. غادي ندير شوية ديال الماء هنا وغادي نبقى نغمسهم وغادي نصيبهم ديك الساعات ونحطهم مع اندومي. غادي نديرهم هكا، شفتو باش ندير لهم بحال هكا زعما ماشي شي حاجة غريبة هكا. هادشي بشي شكل، واش نقدر ناكل هاد العجب هذا ولا لا؟ عرفتي مين تتفزق مزيان تتولي دايرة وكتولي رقيقه وكتولي بحال الجيلاتين دايرة. Donc هادي دابا غنشدوها ونديروها هنا، نديرو لها بحال هكا طن، هادي طن، ندير هكا كيبقاو يدوروا باش تخرج من الجنب. واخا هي الصراحة ما جاتش بحال داكشي اللي تيبينوه، ولكن المهم هاد الثانية غادي ندير معاها الفرomاج، غادي نقطعها يمكن على 4، نحطها هكا في الوسط وغادي نطوي عليها هاد الليبات. هاد المرة ما غاديش نخرج بزاف من برا، غادي ندير لها هكا. هادشي ديال الكوريين راه يسحبكم راه ساهل، والله ما ساهل. عرفتي كنظن بلي جات كبيرة بزاف والطوبوكي ما كيجيش بحال هكا، عرفتي شحال كبيرة. غادي نحاول نقسمهم هكا على 2 وغادي ندير غير نص لحقاش هكا هي جا كبارين، جاو كبارين بزاف. هنايا فاش جيت نشوف اندومي. كيفاش ولات، لقيتها déjà طابت، يعني بقات غير في الماء وطابت. ها هي جات بحال هكا، شفتوها؟ يعني déjà طابت. ندوقها نشوف واش تتمضغ. بقات غير في الماء. صوبت هذا وهذا وهذا بالفرماج، وهذه الاولانية كانت بلا فرماج. هذه اللي عجبتني في الشكل ديالها، شوفوا كي جات زوينة و cute. Donc هادو غادي نطيبهم بوحديتهم في الماء، غادي ندير لهم واحد 3 دقائق بحال هكاك في الماء، وغادي نزيدوهم مع اندومي. فاش غنزيدوهم مع اندومي واحد غادي نوريكم شنو غادي ندير في اندومي باش تولي البنه ديالها زوينة. Donc حنا غادي نجربو غير هذيك، فيها بحال الريحة ديال الطحالب I think. انا الصراحة مع التجربة ديالي مع السوشي I love it، ولكن دابا بوحدها ما نعرف. هادي غادي نقطعها على 6. انا قطعتها بحال هكايا، جات بحال هكا. كنشوفهم عندهم واحد البواطه صغيرة كيبيعوا فيها بحال هادو، اصلا كياكلوهم بحال snacks مع الرز. والله يخليكم هادشي راه غالي، لحقاش انا الصراحة ما نشريه دابا، ما نعاودش نشريه مرة اخرى. العجب هو راني طفيت عليه. وهنايا كاينه اندومي، نزيد هاد الطوبوكي، غنزيدو الطوبوكي صافي دغيا سميتو الطوبوكي. المهم هاد التخرميزه هادي غادي نزيدها فوق اندومي، وعاد غنكب عليهم هاد التبزيره ديالها، وغادي نزيد عليهم الزعتر و la sauce soja. غنهز غير هادو هكايا، وهادشي تحل. ملي طيبتهم بزاف يمكن لقيت حتى شي طريقه اخرى نهزهم بها من غير الصفايه. المهم انا درتهم في الصفايه. عرفتي شنو وقع؟ دوك اللي عمرتهم بالفرماج، الفرماج خرج. نزيد لهم دوك التوابل ديالهم. شوية الحرور بزاف. غادي نشعل عليهم شوية غير باش يسخنوا، ندخل لهم ديك la sauce. دابا هادو المشكل ديالهم طابو بزاف. جاءت ساعة الحسم، ها هو راه طاب. كيف ما قلت لكم اندومي انا زدت عليها الزعتر، ضروري كندير الزعتر، وكندير la sauce soja حتى هي ضرورية باش كيعطي هذاك اللون زوين، حيت هادي ما كيكونش فيها اللون. Donc انا كيعجبنيش تكون بيضاء، كيعجبني تكون بحال هكا. غادي نبداو بهاد البقرة هادي اللي صيبتها. كنظن هادي ما غاديش يكون دخل فيها la sauce، هادي يمكن فيها ال fromage I think. نبداو بها هي الاولى. بسم الله. واو صراحة I love it. داير بحال العجينة، بحال الرز، بحال الرز معجن بحال هكاك، ولكن I love it. عرفتي ناري شوف، بغيت نوريكم المنظر. ناري ما بغاتش تهز ليا هادي مع غليظة وثقيله. شوف شوفوا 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 شوفوا، عرفتي عذبتني هادي باش تهز ليا، كتبقى تزلق ليا مع دوك التوابل ديال الاندومي جات خطيرة. المهم كتعجبو اندومي راه غيعجبو هادشي هذا. هادي شوية جات غليظة، كنظن الا جات رقيقه تكون حسن وتدخلها شرموله حتى لداخل. نهز شوية ديال الاندومي هنايا، نزيد شوية ديال الاندومي وغادي نجرب مع هاد العشبه. هذا الصراحة خايفة من هاد البنه ديال هاد الختنه هادي. المهم تنشوفهم ديما تيديروا لها بحال هكا. صراحة دايرة بحال السوشي، اللي كيعجبو السوشي تعجبو هادشي هذا. علاش ما كنت نضر؟ واش هادشي تيطيبوه؟ البنه ديالها زوينة، ولكن ما بغيتش تمضغ ليا، ما عرفتش كيطيبوها. انا وكلها خضرة زوينة، I love it صراحة. سيري بحالك، سيري بحالك كبانه الحقيرة. غادي نجربها مع دوريتوس ونشوفوا البنه كيفاش دايرة. القلة ثقيلة ما نقدرش نهز داكشي كامل. هنايا درت شوية، غادي ندير معاها الدوريتوس. دابا الدوريتوس فيها واحد البنه ديال الخل، واش زوينة؟ صراحة ما بيهاش، ولكن واش غنعاود ناكلها؟ I think no. ولكن هاد البنات يصلحوا صراحة يتجربوا، خص الانسان يجربوا مع الاقل مرة واحدة في حياته. خليهم يبرد على راسي. غادي ناكل هذيك توبوكي اللي كانت، اللي جاتني زوينة، عجبتني. شوفوا كي جات الشكل ديالها، I love it. ما فيها حتى شي حاجة من منها، معنا ما طيبتهمش بجوج بيهم، donc ما دخلتلاش الطياب لداخل، donc ما فيهاش بهاد الاندومي. انا كنضغ كاوتشو، mais كنظن بان هاد الحبة بوحدها اللي صدقات. شوفوا من الداخل كيفاش جات بحال الطوبوكي اللي كيبان ليا في الفيديوهات. غادي نزيد عليها واحد شوية ديال la sauce soja باش تعطيها شوية ديال البنه، ونشوف كيفاش غادي تجي. انا كنثيق في la sauce soja لحقاش كترجع كلشي بنين. جينا ب la sauce soja نفسيت، ولكن كنظن ان الا خليتو نودلز كوري الحار ولا نودلز، اي نودلز اي صوص تتكون معها la sauce كثيرة، ماشي la sauce، توابل كثيرين، la sauce كتكون كثيرة، وطيبتو الطبوكي مع في نفس الوقت ديال النودلز، I think بان غادي يجيو زوينين. غادي تخلي هذيك la sauce وغادي تكون شوية ديال المريقه. الا كان كيسحابكم سالينا الفيديو، لا، فين نسيتو هاد الجوج هادو اللي بقاو لي انا خارجين، donc هادو غادي نفزكهم كيف ما قلت لكم. وحده غادي نفزكها وغادي ندير وسط منها هاد اللعيبة هادي طن، وغادي ندير فوق منها اندومي وغادي نقليها. وهادي شنو غنديرو فيها؟ هادي غادي نديروها بوحدها. رجعوا لها الطبيسيل هذا. انا الصراحة عييت نتنقل الكاميرا من هنا لهنا من هنا لهنا، so غادي نهزو الطبيسيل ندير فوق منها هكا هاد النوري. By the way اندومي راه بردات وتقطعت هكا، وهادي هكا، هادي هكا. دخلي العرض عليك، ديري لنا مشكلة. Wow شحال cute هاد الماكلة ديال الكوريين. هادي غادي نديروها عادية، غادي نديرو غير اندومي وغادي نديرو معاها شوية د الفرماج. غادي ندير بحال هكا وغادي نجمعها الرق طق صدق اللق هكا، ماشي بزاف. شوفوا هادي كي جات زوينة ديال الفرماج. كنتمنى من الفرماج ما يحشمناش ويخرج. يا شوفوا هادي جات زوينة، ولكن شوية تحرقات من القدام، جات cute حتى من اللور. عرفت الصراحة واش هكا كيطيبوا ولا تطيبوا بطريقة اخرى. خوتي الا قلت لكم تقلمت والله تقلمت. المهم غادي نبداو بعدا بهذه هي الاولى. هذاك النوري شوية قاصح، كنظن باللي qualité ديال هاد la marque ماشي هي هذيك، ما عرفتش صراحة. لحقاش في السوشي ما كيجيش بحال هكا، كيجي رقيق وكيتمضغ دغيا دغيا. خليولي في les commentaires واش تبغيوني نجرب السوشي. اكيد ما غاديش نديرو السوشي بال saumon اولا ب l'avocat، غادي نحاول نديرو شي سوشي ديال الفقراء. الصراحة l'avocat غالية، ما كنشريش l'avocat دابا حاليا. لي شوية عمرتها بزاف. I think بلي هادي غتكون بنينه لحقاش فيها فرماج. ما يمكنش شحال بنينه بالفرماج. عاد لا كنت دير معاها شي فرماج حمار ولا شي حاجة تجي واعرة. سخون. ديال الفرماج جربوها على حسابي، واعرة واعرة بزاف، vraiment واعرة، انا عجبتني. وعاد كنظن بان هاد الورقة كتزيد تحمر اكثر من هكا، غير انا ما عرفتش كيفاش ندير ليها. بطبيعة الحال الفيديوهات ممتعين وزوينين، ولكن شكون اللي كياخذ دقه كبيرة هي انا، حقاش خصني نوض نجمع هاد الروينه اللي درتها، حتى ما يمكنش الكوزينة شحال رونتها، وعاد غادي نسخن هادشي هذا، نعاود نسخنو. وناكلو لحقاش راه فيا الجوع. الا كان كيعجبكم هاد النوع ديال الفيديوهات كتبوا لي في les commentaires، راني كنقرا les commentaires كاملين وكنجاوبكم كاملين. الا مازال ما تابونيتيوش في la chaîne تابوناو باش يوصلكم كاع الفيديوهات الجدادين. كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو، نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله. Bye.